السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في الفيديو الجديد اللي غنشوفوا فيه امتحان ديال لينسا. هي المدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية في المغرب لسنة 2015، يعني السنة السابقة. إذا نبداو على بركة الله. السؤال الأول يقول دونك الامتحان كان بالفرنسية، ما يلي هذا دونك لا سوم. السامبول هذا ديال سيغما اللي يقدر ما يعرفوش صحاب العلوم التجريبية. إذا سيغما يعني راكم ممكن تكونوا شفتوه، غالبا شفتوه في الفيزياء، اللي كيعني المجموع. هو كيختصر لنا واحد المجموع. حسب حدانية نيوتن شحال كتساوي؟ هذه كتساوي واحد زائد واحد. إذا أ هي واحد و ب هي واحد في هذه الحالة. لكل أس ان هو عندي هو العدد هو 12. إذا هي عدد زوجي ناقص عدد زوجي يساوي عدد زوجي. إذا شنو غادي يوقع لي هنا؟ إذا هنا هاد لي ريبونس هادو اللي هما أعداد فردية غيوقع لهم غادي نإليمينيوهم، لأن ميمكنش عدد زوجي ناقص عدد زوجي ميمكنش يساوي فردي. الوغ اش بقى ليا؟ بقات ليا 2012 ولا 2014. مزيان. إذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هاد أ و سي. بطبيعة الحال أنا كنخدم علما أنني ما عنديش كالكولاتريس. كون كان عندي كالكولاتريس راه ديريكتومون بتحسب 2 أس 11 بتنقص من 34 تلقى الإجابة. ولكن نفترض أنني خدام بلا كالكولاتريس. دونك شنو غادي ندير؟ غادي دونك ناخد هاد الأجوبة غادي نزيد عليهم 34. إلا زدنا 2014 بأن هاد بالنسبة للعدد الأول هاد 2046 إلا جمعنا مجموع الأرقام 6 زائد 4 10، 10 زائد 2 هي 12. يعني هاد العدد هذا
هذا قابل للقسمة على مدى على 3. وهذو لي كريتير ديال القسمة، قابلية القسمة أو مصادق قابلية القسمة على 3 هي أن مجموع الأرقام المكونة له هي مضاعفات أحدى مضاعفات 3. مزيان. إذا واش هذا الشيء ممكن؟ 2046 إذا قسمة 3 يعني أن 2 أس 11 تقبل القسمة على 3، وهذا غير ممكن. علاش؟ لأن 2 أس 11 تفكيك إلى جوج عوامل أولية هو 2 في 2 في إلى آخره. إذا 11 من العوامل. إذا 2 أس 11 ما كتلاحظوا جوج ما كاينش 3 هنايا، دونك هذا العدد 2 أس 11 لا يقبل القسمة، وبالتالي 2046 ليس الجواب الصحيح، ومنه الجواب اللي بيبقى لنا هو 2048. إذا هذا حتى هو جواب خطأ، وبالتالي الجواب الصحيح ديالنا هو جواب السي. ندوزو السؤال الموالي. السؤال الموالي كيقول دونك مهما يكون ان ينتمي الى ان نجمة سيغما ولا المجموع. اذا هذا الرمز هذا من اي وجي يعني مينيموم يعني كناخذوا القيمه ديال تاخذ القيمه ديال اصغر واحد فهاد اي وجي فهاد لي دوز انديس او المدلل. اذا هنا لا somme sur i allant de 1 jusqu'à n et sur j allant de 1 jusqu'à n aussi تناخذوا لا somme ديال لو مينيموم entre i et j chaque fois. يعني مثلا كون كان عندنا اي مثلا اي ياخذ القيمه واحد و جي ياخذ القيمه جوج، دونك المينيموم ديالهم غيكون ديك الساعه في هذه الحاله هو واحد. مزيان. اذا هنا لاحظوا معايا ان الاجابات تيبان لنا شويه معقده، وهنا شويه صعيب. هاد النوع الاسئله شويه تيطلب بعض المهارات وبعض القواعد، حفظ بعض القواعد. اذا هنا غادي ندوزو لواحد الطريقه اللي طريقه ديال يعني لا فيريفيكاسيون باش نشوفوا اين هما الحلول اللي كتناسب او لا كتوافق السؤال اللي عندي. وهذه دونك من احدى التقنيات اللي كتستعمل في الكونكور غالبا في لي كيو سي ان. السؤال تنحاولوا نشوفوا يعني لا ريبونس اللي كتكون اقرب او لا اسهل، لان بطبيعه الحال عندنا ساعه ونص كما كتلاحظوا. ساعه ونص راه ما كافياش باش يعني باش تبقى كل سؤال على حده تبحث فيه الى اخره. اذا دوزو ديريكتومون. شنو غادي ندير هنا؟ كنلاحظ بان دونك عندنا لا سوم ديال اي، دونك السؤال الثاني دونك Q2 la somme sur i allant de 1 jusqu'à n, j allant de 1 jusqu'à n, ديال le minimum entre i et j. Voilà. دونك هادي ممكن نفكك هاد لا سوم هادي اون دو سوم. دونك نقدر نقسم ندير لا سوم sur i allant de 1 jusqu'à n ديال اش؟ ديال لا سوم ديال j allant de 1 jusqu'à n aussi ديال le minimum entre i et j. الوغ اللي كنلاحظ انا هنايا هو ان دائما هاد لو مينيموم اي و جي دائما غيعطيني عدد كيداير عدد صحيح طبيعي غير منعدم. طيب اذا الا جمعنا هاد لاصوم الاولى وعاود جمعنا عاوتاني بارابور هاد لاصوم الثانيه، هادشي كامل غادي يعطينا عدد صحيح طبيعي غير منعدم اللي غادي يكون ينتمي الى ان جمع. وبالتالي هاد الاختيارات خاص دائما يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه مهما يكون ان ينتمي الى ان جمع. الوغ غادي ناخذ مثلا ناخذ هاد بي، نبدا ببي بي و سي، ناخذ بي و سي و دي. ناخذ بي غادي دونك الجواب بي اش كيقول؟ ان مضروبه في ان زائد 1 على مضروبه في
4 زائد 1 على 3 غادي نلقى هي 4 في 5 على 3. هذا ليس عددا صحيحا طبيعيا، وبالتالي جواب ب جواب خاطئ. حنا خدينا هنا ما يسمى بكونتر اكزومبل ولا مثال مضاد. ناخذ سي. سي كتقول اذا غادي نضرب على بي، ناخذ السي دابا ان نضربها في ان زائد 2 على 3. ان نضربها في ان زائد 2 على 3. وغادي ناخذ واحد المثال مضاد اللي هو ناخذ 2. اذا بالنسبه لان يساوي 2 غنلقى 2 عامل 2 زائد 2 على 3 اللي هي 2 في 4 على 3. هذا ليس عددا صحيحا طبيعيا، وبالتالي سي ليس هو الجواب الصحيح. اذا سي ما يمكنش يكون جواب صحيح بطبيعه الحال. ناخذ هنا مثال مضاد. ناخذ دابا دي ان زائد 1 عامل ان زائد 2 الكل على 6. ليست الإجابة الصحيحة. إذا شنو الإجابة اللي تبقات لي؟ هي علاش ما كنحتاج نفيريفيها؟ لأنه هما أصلا ملي عطاوني هاد الاختيارات يعني 100% واحد فيهم غيكون الجواب الصحيح، وبالتالي كون ما كانش حتى هو جواب صحيح كان غادي يزيدوني اختيار آخر اللي غيقولوا لي مثلا حتى وحدة من لي ريبونس اللي فاتوا مثلا بحال هكا، ولا يعطوني شي إجابة أخرى. اتفقنا؟ دونك الإجابة اللي بقات لي 100% هي الإجابة اللي صحيحة، اللي هي غادي تساوي هاد لاصوم. وبالتالي لاحظتوا اننا لقينا هاد لاصوم بطريقه اللي هي طريقه اللي بسيطه وديريكت. ندوزو دابا السؤال الموالي كيو 3. كيو 3 كتقول لنا دونك لامدا، نضع لامدا هي الجذر من الرتبه 3 ديال 3 زائد ب الكل أس 3 شا كتساوي أ أس 3 ناقص 3 أ أس 2 ب زائد 3 أ ب أس 2 ناقص ب أس 3. وهذه من التطبيقات مرة درتوها في الجداول المشترك وخدمتو بها يعني بزاف ديال التمارين. دونك حيث أ هي جذر من الرتبة 3 ديالاش. نرجع نشوف الصيغة ديالي. نعم 3 زائد جذر 9، 3 زائد جذر 9 زائد 125 على 27. فوالا. و B égale la racine troisième, donc racine 3 ناقص 3 زائد جذر مربع 9 زائد 125 على 27. فوالا. إذا غادي نحاول نحسب. دونك عندنا لامدا أس 3. لامدا أس 3 شحال كتساوي دونك
3 زائد جذر 9 زائد 125 على 27. فوالا. دونك هادي اللي حسبت انا هنا هي بي أس 3. وهاد الجوج، هاد الحد هذا هو هاد الجوج فقط عملت. دونك غادي نحسب هاد الحد الاول مع الاخر. اذا ناقص غادي ندخلها، غادي تبدل الاشاره ديال ما بين من الرتبة 3. هاد الأس 2 غادي يمشي مع الجذر لداخل، غتبقى لي 9 زائد 125 على 27 ناقص 9 اللي هي جذر من الرتبة 3 125 على 27. فوالا. كنلاحظ بأن عندي 5 في 5 في 5 غتساوي لنا 125 اللي حسبناها، إذا 5 أس 3 و 3 أس 3 اللي هي 3 في 3 9 و 3 27. دونك هذه غتساوي لنا مباشرة دونك 5 على 3. وبالتالي نرجع لهاد العلاقة هذه. دونك صحيحة. دونك لندا يساوي 1 إجابة صحيحة. وعلاش 100%؟ لأن ما كاينش شي حلول أخرى هنايا، كاين فقط دونك غادي نفيريفي الآخرين لا بأس. دونك جوج نعوض بجوج بتعطيك 8. 6 ناقص جوج في 5 هي 10. دونك عدد سالب يساوي 8 لا يمكن. دونك هنا ما يمكنناش. 3 أس 3 قلنا 27. 6 ناقص و 3 15. حتى هذا بيعطينا سالب يساوي موجب، قطعا لا يمكن. إذن هذا ليس الجواب الصحيح، وبالتالي الإجابة الصحيحة ديالتنا هي الإجابة ب اللي هي كتعطينا لندا يساوي 1. ندوزو الآن السؤال الرابع. calculer la limite n tend vers plus l'infini ديال sinus n sur 3 de taux à la puissance n. Question 4, désolé. Donc, limite, عندنا limite n tend vers plus l'infini ديال sinus ديال n sur 3 le taux à la puissance n. دونك هنا شنو كنلاحظو عندنا السينوس ديال ان تا هو الى زايد ما لا نهايه. كنعرفو ان السينوس والكوسينوس والطونجونت كاع الدول اغلب كاع الدول الدوريه عفوا دونك ما عندهاش ليميت بجوار ما لا نهايه، بزايد ما لا نهايه. الوغ شنو كنديرو في هاد الحاله؟ تنحاولو نأطرو هاد الداله هادي
يعني نماجوريوها نمينيوها، نستعملوا يعني العلاقات ديال التقطير ديال نهاية التقطير. دونك حنا كنعرفوا بان مهما يكون ان ينتمي الى ان، دونك القيمة المطلقة ديال سينوس دو ان أصغر من أو يساوي واحد. بطبيعة الحال ما معنى القيمة المطلقة؟ يعني أن السينوس ديال ان القيمة المطلقة دي دونك أصغر أو تساوي من واحد على ثلاثة. فوالا، وكذا ممكن نقول كاع كاين عندنا تكافؤ بين هاد الجوج. فوالا دونك يستلزم إلا رفعنا الأس سينوس دو ان سور تروا لو تو على بويسونس ان غتكون صغر من واحد على ثلاثة لو دونك على بويسونس ان. دونك كنعرف أن القيمة المطلقة ديال إكس أس ان هي نفسها القيمة المطلقة ديال إكس كل أس ان، وبالتالي دونك هادي كتكافئ لنا العلاقة هادي كتكافئ لنا بأن تؤول إلى زائد ما لا نهاية حيث n يؤول إلى بلس لانفيني. فوالا، ولا كان n q أصغر من ناقص واحد، هاد الحالة q أس n ليست لها نهاية. فوالا، إذا شنو كنستنتج من هادشي كامل؟ كنستنتج بأن واحد على ثلاثة كل أس n تؤول هنا ماذا؟ تؤول إلى الصفر. علاش؟ عندما يؤول n إلى بلس لانفيني. علاش؟ لأن واحد على ثلاثة دونك تمثل لي الحالة الأولى اللي هي محصورة بين ناقص واحد واحد. إذا ماذا يعني هذا؟ يعني أن القيمة المطلقة ديال السينوس n على ثلاثة كل أس n حتى هي كتساوي صفر. وهنا شنو نستعمل ديك العلاقة اللي كتقول لي إلا كان عندنا ليميت، إلا كان عندنا اف دو إكس القيمة المطلقة ديالها صغر من جي دو إكس، نعم بطبيعة الحال هنا لكل إكس ينتمي لواحد المجال تعريف مشترك بين اف و جي. دونك إلا كانت ليميت إكس تون فيغ بلس لانفيني ديال جي دو إكس تساوي صفر، ألوغ ليميت ديال إكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اف دو إكس حتى هي كتساوي صفر. فوالا، إذا الإجابة ديالتنا الإجابة الصحيحة هي الإجابة رقم إذا رقم 4 ولا دي هي الإجابة الصحيحة. دونك الإجابات الأخرين إجابات اللي هما خاطئة. ندوز دابا للسؤال الأخير في هذا الجزء الأول. يقول دونك عندنا هنا ليميت يعني النهاية ديال ان تؤول إلى بلس انفيني ديال
المجموع ديال ك يساوي صفر اثنان ان زائد واحد ان على ان أس اثنان زائد ك. إذا في الغالب هاد النهايات النوع ديال النهايات ديال واحد المجاميع اللي كتكون فيهم ان و ك. دونك اش كنفكروا في الانتغرال ديال الغيمان اولا التكامل ديال الغيمان. اش كيقول لي التكامل ديال الغيمان؟ تيقول لي بان الا كانت اف داله متصله دونك ندير رقم السؤال كيو 5. دونك هذا واحد العالم رياضي دونك مختص في الانتغراسيون بزاف في التكاملات. قال لك الا كانت اف داله متصله على واحد المجال مغلق ا بي على الشكل ا بي دونك فإن اف التكامل ديال اف من ا بي يعني معرف ويمكن ايجاده بالشكل التالي. دونك تكامل ا بي ديال اف دي اكس دي دي اكس اش كيساوي لنا هي ليميت عندما يؤول ان الى بلس انفيني ديال جي بي ناقص ا على ان لا سوم ديال ك من زيرو حتى الان موان 1 ديال الدالة اف الصورة ديال ا زائد ك بي ناقص ا سور ان. فوالا. وممكن ايضا تعويض هنايا كالانديس تساوي ايضا هي الليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني عندنا ايضا هي بي ناقص ا سور ان. لا سوم ممكن نبدا من واحد ونسالي حتى الان يعني عندنا جوج ديال العلاقات اللي هما صحاح. فوالا مزيان. الاشكال اللي عندي انا هنا كنلاحظ دونك انا كنلاحظ بان هنا هاد كايا كيبدا من الصفر ولكن ما كيساليش في ان عفوا نرجع للخاصيه ديالي ما كيساليش في ان ناقص واحد لا كيسالي في 2 ان زائد واحد. يعني اش كنلاحظ بان هاد القاعده ديال الريمان ما يمكنش نطبقها هنا. ايضا ما عنديش هنايا واحد نقدر نبدل الداله باش نقادها مزيان ولا يعني نختار بي مثلا هو واحد و هو صفر ولا سي با. ولكن دونك شنو غادي نحاول ندير هنا؟ غادي نحاول ناثر على هاد لاصوم نحاول ناثر هاد لاصوم دونك ناثرها باستعمال دونك هنا السيغما ك كتبدا من صفر حتى 2 ان زائد واحد. دونك غادي نبدا ك لدينا دونك ك محصور بين الصفر وبين 2 ان زائد واحد. دونك شنو غادي نحاول ناثر؟ غادي نحاول ناثر هاد التعبير هذا. فوالا. دونك غادي نزيد ان كاري غادي نعتبر ان عدد ثابت. دونك الا زدت ان كاري غادي نزيدها هنا الا زدتها هنايا غادي تعطيني اش 2 ان كاري زائد 2 ان زائد واحد وهذه راه مطابقه برقم واحد دونك اللي غتعطينا ان زائد واحد لكل اس 2. فوالا. دونك المقلوب نقدر نقلب لان كلشي هادشي يخالف صفر. المقلوب غادي تقلب هذه الترتيب بطبيعه الحال دونك صغر من واحد على ان كاري غادي نضرب في ان دونك غادي نضرب ان هنا ان وغادي نضرب هذا في ان. فوالا. دونك انا راه عندي كاع تكافؤات كافي دونك غادي ان على ان زائد واحد اس 2 اصغر من ان كاري زائد ك اصغر هنا ان غنختزلها اذا ان ينتمي الى ان نجمع دونك غادي نختزلها غادي تعطيني واحد على ان. فوالا. دونك لا سوم لا سوم من ك ايكال زيرو حتى لدوزان زائد واحد ديال هاد التعبير هذا تكون محصورة بين لا سوم ديال ك ايكال زيرو حتى هي زائد واحد ديال هاد التعبير السوم اوسي ديال ك ايكال زيرو دوزان زائد واحد ديال واحد زائد ان. فوالا. دونك انا شنو بغيت الليميت ديال هادي اللي الوسط. هنا اش كنلاحظ بان هنا الانديس هو ك اللي كيتحرك اما ان راه ثابت هنايا ان ثابت وحتى هنا ان ثابت. دونك هنا راه ممكن نخرج هاد ان على ان زائد واحد اس 2 وتبقى لي اش لا سوم ك ايكال زيرو ديال 2 ان زائد واحد ديال واحد اصغر من
حنا الصوم ديالتنا، وهنا ايضا نقدر نخرج واحد على ان، ولا لا الصوم بتبقى لي ك ايكال 0 2 ان زائد واحد ديال واحد. فوالا دونك هاد لا الصوم ديال واحد هنايا، دونك هي واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد شحال من مرة؟ باش كنعرف شحال من مرة غادي ناخد الانديس الكبير غنقص منه الانديس الصغير ونزيد واحد. وهادشي درتو فاش كنتو كتحسبوا عدد الحدود ديال المتتالية في واحد المجموع بالنسبة لدراسة المتتاليات. دونك انا ان زائد واحد كل أس 2، دونك واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد شحال من مرة؟ دونك غادي ناخدو الحد الكبير اللي هو 2 ان زائد واحد، وغادي نقصو منه الاولاني وغادي نزيدو واحد. فوالا وهنا ايضا واحد على ان، اذا واحد زائد واحد زائد واحد زائد باش نعرفو شحال من مرة غادي ناخدو الحد الكبير، عفوا الانديس الاخراني ونقصو منه الانديس الاولاني ونزيدو واحد. فوالا دونك شحال هي هادي 2 ان؟ دونك هنايا عطاتني 2 ان زائد جوج في ان، دونك عطاتنا 2 ان زائد جوج. فوالا ونقدر نعمل بجوج، دونك ديريكتومون شنو غادي ندير؟ غادي ندير ان في جوج في ان زائد واحد. ننظمها مزيان عفوا، دونك ندير ان في ان جوج عفوا في ان زائد واحد على ان زائد واحد او كاري اصغر من لا الصوم ديالتنا. وهنايا شحال غيبقى عندي كذلك، دونك جوج عامل ان زائد واحد على ان. فوالا اش بقى لي؟ فقط بقى لي نحسب لي ليميت. دونك لي ليميت عندما يقول هذه بلس انفيني وهذه حتى هي بلس انفيني، الطرفين هادو. اذا غنضرب هذه هي الاولى، دونك ليميت ان يؤول الى بلس انفيني ديال، دونك غادي نشر هاد الاولانيه الفوقانيه جوج ان، او عفوا غادي نختزل، دونك نلاحظ ان زائد واحد تتعاود غادي نختزل بها الفوق والتحت. فوالا طري بيان. دونك شحال كتساوي هذه كتساوي دونك هي الليميت ديالاش غادي نقسم، دونك غادي نقسم دونك على ان كلشي غادي نقسم الفوق والتحت، دونك غتبقى ليا واحد زائد واحد على ان. فوالا دونك هي جوج على واحد زائد صفر اللي هي جوج. فوالا دونك الليميت كاين اللي غادي يقول لي غادي ناخدو الحد الكبير على الحد الكبير. دونك هاد القاعده هادي انا ما كنفضلهاش بالنسبه لان المتتاليات. متفقين؟ اذا من الافضل ان نستعملوا العلاقات دونك العمليات على بالنسبه لان. دونك جوج على واحد زائد واحد على ان تساوي جوج على واحد زائد صفر هي جوج. هذه دونك هذه كتقول اثنان. الليميت الاخرى الليميت الثانيه هي الليميت دونك ان طونفير بلس لانفيني ديال جوج عامل ان زائد واحد على ان، كذلك نفس الشيء غادي نقسم على ان، دونك غادي نفكك غادي تولي جوج عفوا ليميت ان طونفير بلس لانفيني ديال جوج عامل واحد زائد واحد على ان، دونك غتولي هي جوج واحد على ان كتقول صفر بطبيعة الحال لأن ان يؤول بلس انفيني، دونك تساوي جوج، دونك هادي تساوي جوج. وبالتالي حسب دونك غادي ناخدو دونك لو تيوريم دي جوندارم، تيوريم تتسمى تيوريم دي جوندارم. كيقول هاد لو تيوريم دي جوندارم؟ تقول لي الا كان عندنا واحد ثلاثه ديال الدوال بحيث الصورة اف ليكس محصورة بين جي ل اكس و اش ل اكس لكل اكس لواحد المجال اي، هذا كينتمي بطبيعة الحال المجال التعريف بين جي و اف و اش. الوغ الا كانت ليميت اكس يؤول الى بلس انفيني ديال جي دو اكس كتساوي هي ليميت اكس تؤول الى بلس انفيني ديال اش دو اكس هي ال، الوغ غادي تديو معاهم دونك حتى هاديك اف دو اكس حتى هي غتمشي حتى هي لاش حتى هي غتمشي لال. وبالتالي كنستنتجو بعدا ان ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال هاديك لا سوم ايكال 0 جوسكا 2 ان بلس واحد ديال ان سور ان كاري بلس كا تتساوي 2. وبالتالي الإجابة الصحيحة هي الإجابة رقم دونك إجابة رقم ولا الحرف سي، دونك هي الإجابة الصحيحة. والإجابات الأخرين إجابات بطبيعة الحال إجابات خاطئة.
نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الجزء الاول، ولا كان عندكم شي ملاحظات ولا شي دونك افكار ممكن تشاركوها كاملين، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل باش نشوفوا الجزء الثاني من هذا الامتحان. والسلام عليكم.